فرعون كان يقول أنا ربكم الأعلى، فالله لما بعث موسى وهارون قال لهما قولا له قولا لينا، هذا وهو يقول أنا ربكم الأعلى، فكيف بعبد أظلم عليه الليل؟ كأي شاب منكم واصنعها الليلة، أطفأت النور لتنام، ثم أخذت فراشك، ثم تذكرت جلال الله، ولا سبيل إلى رؤية الله، لكن هناك سبيل للقيام بين يديه، فعدت للنور وذهبت إلى مكان وضوءك فتوضأ، ثم وقفت تقرأ القرآن، ثم سجدت قسما بمن أحل القسم لا يوجد شيء في الدنيا من لذة أعظم من لذة السجود. الله يقول لنبيه وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. قال ربنا يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. أنت الآن تدعى للسجود وأنت سالم، فحتى تستطيع أن تسجد يوم القيامة اسجد في هذه الدنيا اختيارا وأنت تريد وجه الله. وطوبى لعبد أنار قبره قبل أن يدخله، وأرضى الله قبل أن يلقاه، وصلى قبل أن يصلى.